حيرني. Voilà، donc نخلطوا معكم الماضي ساعة 11 دقيقة في ناس رمضان. تحية لكم الناس الكل وين كنتوا في الاستماع. خلطنا لقيت خلينا نقولوا حبوه برشا وتخلق له برشا عباد. Voilà، donc وقيت تشنشينة اليوم. مع كل حكاية تشنشينة، حكاية حكاية وتشنشينة، مع كل حكاية تشنشينة، حكاية حكاية وتشنشينة، فكرلي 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 والقالي الحل، الحل، فكرلي والقالي الحل. يلا الناس الكل لازمكم تفكروا تحاولوا تلقاو الحل. حسين فرشيشي، اهلا وسهلا بيك. اهلا بيك عسلامة اخويا. شو احوالك؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم الطقس ظهر لي يسخن شوي من البارح حسين. Oui، سخون اليوم. سخونة اليوم اكثر من العادة. به يلا، شنو تشنشينتنا لليوم حسين؟ تشنشين اليوم قال لك العبد الصمد قال يحزوني. هاي. بعيني ريت نغدر الدم ساكنة الماء، كان كذبت ارتحوني. بي بي، عاود، صعيبة شوي المرة دي حسين ظهر لي. ماشي قوي. هاي. قال لك العبد الصمد قال يحزوني. اي. بعيني ريت نغدر الدم ساكنة الماء. ساكنة الماء، اي. كان كذبت اذبحوني. كان كذبت اذبحوني. بي تفسر لنا شوية، تلمحنا شوية على الإجابة حسين إذا كان أمكن بالطبيعة. قال لك العبد الصمد قال يحزوني بعيني ريت مغدر الدم، معناها هو مغدر، هو كان مغدر الدم بعد سكنوا الماء. اي. معناها بعد احتلوا الماء. احتلوا الماء، بي. كان كذبت اذبحوني. كان كذبت اذبحوني، بي بي بي. خلينا نحدوا الفئة العمرية خاطر نفسر شوية للمستمعين، نمشيو تنشينتنا لليوم الأطراف عمرية معينة. هي الحكاية هذه ساعة صنيعة حسام. خليقة. خليقة، باهي. خليقة كانت موجودة بكثرة قبل، تو ما عادش موجودة برشا. Oui. باهي، معناتها هوني الأطراف العمرية المستهدفين هما خلينا نرجعوا لتالي شوي، نرجعوا معناتها توا اللي يسمعوا فينا توا les jeunes يحاولوا يعملوا recherche، يحاولوا يطلعوا. بالطبيعة راهو عندنا كفاءات قوية، عندنا كفاءات كبيرة بالرسمي نشوفوها منا في les commentaires على page Facebook نتاعنا. لكن نرجعوا بالعمر لتالي شوية، نرجعوا بتشنشينتنا لتالي شوية. نذكركم بتشنشينة وحسام انت بيدك معايا. Donc على عبد الصمد قال يحزوني بعيني ريت مغدر الدم ساكنة ما كان كذبت اذبحوني. تشنشينتنا لليوم. Voilà، donc حسام نرجعوا لك من بعد تعطينا الاجابة الصحيحة، خاطر هي بطبيعتها الاجابة لازمك تتفسر هنا حسام. Voilà، يلا sinon merci beaucoup. Voilà، خليهم يفكروا شوية من الى اخر الحصة نعطيهم اجابه تشنشينتنا لليوم. Merci beaucoup ليك حسام، bon week-end يا حسام، يعطيك الصحة وشهيه طيبة. Voilà، عايشك، merci beaucoup. يلا هذه تشنشينة اليوم. مع كل حكاية تشنشينة، حكاية حكاية وتشنشينة، مع كل حكاية تشنشينة، حكاية حكاية وتشنشينة، فكرلي.